الانتخابات الرئاسية، الانتخابات النيابية لمجلس النواب، انتخابات مجلس الشيوخ، الانتخابات المحلية، الهيئة الوطنية للانتخابات. السلام عليكم، اهلا بحضراتكم. اللي هتسمعوه دلوقتي ممكن يخلي صوتكم ليه قيمة كبيرة جدا، او يكون السبب لو معرفتهوش انكم تخسروا حقكم من غير ما تعرفوا. حلقتنا دي من سلسلة قانونية بعنوان الحقوق السياسية للمواطن المصري. في السلسلة دي هنتكلم عن حاجات كتير جدا تخص الانتخابات وحقوقنا وواجباتنا كمواطنين، زي ما تعودتوا معانا بشكل بسيط وواضح من غير اي تعقيد. في البداية خلونا نعرف الانتخابات في مصر وانواعها. الانتخابات هي الوسيلة اللي من خلالها المواطن بيختار ممثليه ويشارك في اتخاذ القرارات اللي بتهم حياته ومستقبله. والانتخابات ديت بيبقى ليها أنواع أساسية. أول نوع هي الانتخابات الرئاسية، ودي اللي بنختار فيها رئيس الجمهورية. تاني نوع هي الانتخابات النيابية لمجلس النواب، اللي بيكون دوره التشريع والرقابة على الحكومة. النوع الثالث من الانتخابات هي انتخابات مجلس الشيوخ. أما رابع نوع من أنواع الانتخابات في مصر فهي الانتخابات المحلية، زي مجالس المحافظات والمجالس المحلية للأحياء. والجهة المسؤولة عن إدارة كل العمليات الانتخابية دي هي الهيئة الوطنية للانتخابات، وهي هيئة مستقلة طبقا للدستور والقانون. واستقلالية الهيئة الهدف منه إن محدش يتدخل في شؤونها في إدارة العملية الانتخابية للوصول لنتائج تعبر عن إرادة المواطن. طيب مين بقى ليه حق مباشرة الحقوق السياسية من المواطنين سواء بالمشاركة أو التصويت في الانتخابات؟ حق المشاركة والتصويت في الانتخابات بشكل عام بيكتسبه كل مواطن مصري بلغ من العمر 18 سنة، إلا إذا كان ضمن حالات الإعفاء أو الحرمان من مباشرة الحقوق السياسية واللي منصوص عليها في القانون. والسؤال اللي بيجي في ذهن حضراتكم دلوقتي هو ليه أصلا مهم إننا نعرف الكلام ده؟ والإجابة بكل بساطة لأن المشاركة السياسية مسؤولية كل واحد فينا وبتمسنا وبتمس مستقبل أولادنا. أتمنى أكون وفرت لحضراتكم معلومة قانونية مفهومة وسهلة. استنونا في حلقة جديدة موضوعها هيتحدد حسب أهم القضايا اللي بتسألوا عنها أو اللي بتهم الناس واللي بشوفها دايما في التعليقات. وبالتأكيد ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. حفظ الله مصر وشعبها الكريم العزيز الغالي، وفي أمان الله.